تقنية فيديو جديد. في هذا الفيديو غادي نوريكم كيفاش غادي تقادوا فيديوهات UGC اعلانية بواحد الشكل professionnel. وفي هذا الفيديو ما غاديش نوريكم style واحد اللي غادي تقادوا بالذكاء الاصطناعي، فغادي نوريكم تقريبا جميع ستايلات، وهادشي كامل غادي يكون بالذكاء الاصطناعي و free. وباش بلا ما نطول عليكم، دير هذيك like و subscribe ودوزو نبداو الفيديو. فإلا تبعتي معايا مزيان وفهمتي شنو كنقولوا في الاخر نتاع الفيديو، تقد تقاد بوحدك راسك نفس النوع نتاع الفيديو اللي تشوف. نعاود لكم من الاول. فكما كتشوف الجودة نتاع الفيديو، فيديو اللي ناضي، وتقد تقاد ماشي غير هاد النوع نتاع بحال دابا هاد ال UGC، تقد تقاد UGC واحد اخرين. فدابا ما عليك غير تدخل اي متصفح عندك، وبطبيعة الحال الروابط نتاع هاد الادوات كاملين اللي نستخدموهم غتلقاوهم يا اما في اول تعليق ولا في الوصف. فمثلا اول حاجة غتدخل هاد ChatGPT، فهاد ChatGPT غادي تلقاه في وصف الفيديو ولا اول تعليق، وصافي تلقاه تما. دابا انا مثلا نقول له مثلا غير بحال دابا الا قلت له start، صافي هو غادي يقول لك كلشي، ولكن انا نقول له مثلا ابدا بالعربية باش يجاوبني بالعربية. نجي نقول له مثلا اني حيتاش انا عندي ال clavier كتكتب بالفرنسي، عليها كنحتاج باش نكتب في Google Traduction عاد كان هذا. فمثلا قلت له ابدا، قال لي ما نوع الاعلان الذي تريده. مثلا دابا نشرح لكم كلشي. دابا انا بغا نقاد اعلان منتج UGC، دابا نفس هو داك اللي ديرو ونفس اللي نشرح لكم، ولكن انت الا بغيتي دير اعلان مشكل الحل، دابا انت اختار وتتبع معايا الخطوات. مثلا نختار بحال دابا هذا، نفس الخطوات غير غادي يختلف النوع ديال الفيديو. فمثلا انا باغي ندير اعلان UGC، اعلان لمنتج بحال اللي وريتكم، فغادي نكوبي هادشي كامل ونصيفطولو. قال لي ممتاز، قال لي يرجى التزويد بالمعلومات التالية في رسالة واحدة: اسم المنتج، الشعار. مثلا الى جيت دابا انا عندي واحد التصويره، التصويره نتاع المنتج هو هذا، فإلا عطيت التصويره ما نحتاجش نعطي اسم المنتج، الشعار، المميزات، فغادي يكونوا هنايا. انا نعطيه مثلا مدة الاعلان، غادي نجي نكوبيها نديرها بحال هكايا، ندير مدة الاعلان، وندير مثلا انا باغي ندير غير اعلان 10 ثواني، فنجي وندير له 10 ثواني ونزيد بحال هكايا. مثلا باغي مقاس الفيديو نكوبيها بحال هكايا، وانا باغي المقاس الفيديو 9:16، هي فيديو شورت، فنحط له هادشي كامل. قال لي الالوان المفضلة او نوع الهوية، فنكتب له مثلا غير نوع الخلفية. مثلا انا نعطيه وقيلا غير هاد الصورة بلا ما نكتب له نوع الخلفية داك الشيء. فدابا ما يمكنليش نصيفط، خاصني ضروري نساين ما بين ما كتشارجا التصويره. فهي بعد ما تشارجا التصويره غادي نبرك على هاد السهم هذا باش يتصيفط ليه كلشي وغادي هذا. فانا صيفط له التصويره بحال حتى انت يمكن لك دير بحالها، تصيفط له غير التصويره. والتصويره خاص ضروري تكون من الجهة اللي فيها الشعار، اللي فيها هاد فات هاد الشيء، فهمتي؟ فانا ما نحتاجش نعاود نصيفطها. قال لي ارى ان المنتج هو هذا، سافرد المدة، هو قاد لي كلشي منين شاف، فهمتي؟ ما نحتاجش نكتب له. دابا نقاد storyboard، فنجي نكوبي هاد storyboard ونجي ل Google Flow وندير new project. وبطبيعة الحال الرابط نتاع هادشي كامل غتلقاوه غير في الوصف. فبعد ما غادي نسينو على ما يبان هاد الواجهة، فنبداو غير نبركو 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 على ما يخرجنا وندير commande. وغادي نجي انا كيعجبني نكتب بحال هكايا، فنكوبي storyboard وغادي نحط التصويره نتاع المنتج. بحال دابا انا عندي المنتج نحط له التصويره هي هذه، فنسينا ما بين كتشارجا وما بين كتشارجا نجي نقاد الاعدادات. فانا بغيت تصويره بالطول نقادها بالطول، غنحط غير تصويره وحده، انا محتاج غير وحده، وندير enregistrer. ولا كاع ندير جوج، ندير enregistrer ونساين ما بين غادي نلقى التصويره ونها. فما بين غادي تحمل التصويره غادي نقتل هذا ونرجع لكم، نقتل storyboard وغادي نرجع لكم. فهو قاد ليا تقريبا جوج نتاع storyboard من المونتاج اللي عطيته. فهذه هي storyboard الاولى وهذه هي storyboard الثانيه. فانا هاد storyboard الاولى جاتني مبدله شويه، فنديرو هاد storyboard الثانية اللي حتى هي كتبان ما بيهاش. فكما كتشوفوا تصاور ما بيهمش، كلشي تقريبا نفس المونتاج. فدابا ما علينا، شنو نديرو؟ الموقع الثاني واللي غادي نحتاجو هو هذا الموقع. هذا الموقع كما غادي تلاحظوا ولا كما تشوفوا، هذا الموقع راه خاصو ضروري بفلوس وباش تستعملو free. وهاد 260 crédits فوقاش ما بغيتي تديها، ولا تقريبا كل نهار كيعطيك تقريبا 60 crédits. فهاد ال crédits هادو فوقاش ما بغيتي تدي هاد 200 ولا تعاود تدي ال crédit ولا هذا. غادي نخلي لكم واحد الفيديو حتى هو في الوصف ولا في الرابط، هذاك الفيديو هو اللي يشرح لكم كل شيء وباش تقد تستخدم هذا الموقع free. فدابا حيتاش دابا انا كنشرح حاجة، كنت غادي ندير شي فيديو طويل كنشرح لكم هذا الموقع كيفاش تستخدمو free و كيفاش نقاد. فدابا الفيديو ديالو سيروا شوفوه. دابا نشرح لكم غير كيفاش غادي تستخدموه مع هاد ال UGC. فبعد ما تبرك على create new project تبان لك هاد الواجهه. فانا نستخدم Gemini Omni. فانا كتجيني Gemini Omni هو افضل ذكاء اصطناعي اللي يقاد لك هذا. و Gemini Omni هو راه عاد جديد و كيقاد فيديوهات ناضيين مع المهم كيقاد تقريبا الجودة ديالو حتى ال 4K. و حنايا محتاجين تقريبا 10 ثواني وعندنا ال crédit هو هذاك. صافي نديرو الفيديو. دابا ما علينا، شنو نديرو؟ نجي نكوبي انا التصويره، نكوبيها بلا ما نشارجيها، نجي غير نكوبيها ونحطها. وشنو ندير عاوتاني؟ نجيب التصويره نتاع هاد المونتاج هذا حتى هي خاصني ضروري نكوبي، اصلا مشارجيها، نكوبي غير نكوبيها احسن. فنسين بعد تتشارج هذا نقد نكوبي اختها. فما بين هما كيتشارجاو، هذا هو ال video prompt هو هذا. فنجيو غادي نكوبي حتى هو ونجيو نحطو هنايا. فانا حاطهم حيت انا هاد ال prompt تاع. فدابا شنو ندير؟ غنحط التصويره ونسين ما بين كيتشارجيو التصاور ونرجع لكم. فبعد ما شارجيت التصاور وشارجيت كلشي وجدت ال prompt، دابا ما نجي غنبرك على هاد العلامة والفيديو غادي يبدا يتقاد. فنسينو شوية ما نشوفو واش يتقاد ولا لا ولا شنو يوقع. فهما او بدا كيتقاد، ها هما التصاور اللي حطيناه هما هنايا. ولكن وقع واحد المشكل عاد دابا تفكرتو، نسيت الاخر، نسيت ما اختاريت القياس نتاع الفيديو. فعاد دابا تفكرت هاد المشكل وما عرفتش واش شنو غادي يدير، نسيت ما بدلت القياس الفيديو. هذا هو المشكل اللي درت عليها. غادي تشوفوا دابا الفيديو غادي يخرجنا بالعرض شايف. وما عليك شو على ما يتقادوا الفيديوهات غادي نرجع لكم. فهو قد لي الفيديو، وكما كتشوفوا فيديو اللي زوين ومع ما بدل والو في عطيتو المونتاج، ما بدل والو في المونتاج، المونتاج بقى كما هو. ونشوفوا الفيديو كي داير. فكما كتشوفوا الفيديو زوين، حدث خطأ واحد هو فجر لهنايا، خرج هاد، خرجوا من التحت هذا اللي كيحتوي عليه هاد المونتاج، خرجوا من التحت. ولا بغيت نعاود الفيديو راه نقد نستعمل هاد الموقع شحال ما بغيت، free unlimited. غير غادي تمشيو للفيديو اللي شرحت لكم وغادي تلقاو نفس هذا. ومن المنظور نتاع هذا الفيديو زوين واللي ناضي. وبعد قبل ما نسالي الفيديو، كنت نساليت فيديو وما نوريكمش منين نسالي فيديو، ما نوريكمش منين charger. تبرك على ثلاثة النقاط قبلها، انت اجي تبرك على هادي وتبرك على ثلاثة النقاط، دير download. ومنين شرحت لكم كل شيء ومن المنظور الزوين تاع هاد الفيديو اللي professionnel، نخليوكم تقادوا داكشي بوحدكم ونقول لكم دابا تهلاو ونتلاقاو في الفيديو الجاي.